سلامت عني هابليز خبركم من فتوات تخطاتلتي مدف سابوان تاي مسلمون كم تلمودنا زعل الزحرنا يوم حد صرتن وانا عنزلنا يمدينات حزنا لكم مسئلالنا نسانا مكتالكم نعدم فلما كان عندنا تطمنا بكم كنبل كوينات مأخلاي مبراقه آزيوز تقادد خوين زقصلن تخون إيران آبي قراب تهاجرت فنون زنبرت متقعتي تطاو كتب الموسانة تقيسالام يوخن بر إيد محابي فاسمو أيك حسابني كتبل نو دونالد ترامب ملاش زحابت له مقلصي بصفيحو نابخم كنبلينا ابزي شوعات معلت زقصره كوينات مأخلاي مبراق زلو حدشت زيناتات ابنايلو معنت مدلاونا تخاتيتوم يوم بخالي زينا تمالي أبي زوبا معراب تقرأ أمن قفانون زبع تكزن زي تخايدة كبير كوينات لمون كم زقصلة تسمع لهم زرزرو نبخ ممكن بلينا ودب حزبا ويانا حرنا تقرأ أبي تقرأ مزن قصاصها كاروت تمساسالي قوة متزلون سلسته تقاومت بوليتيكان ودبا تقرأ سمم معنا فرامات تقعيش لهم زرزر كهلونا يوم لايك كومنت شير سبسكرايب مقبرة زنقعو ببزلخمو سنة يصانحيتم بريزيدنت إيران مسعود بيزشكيان إيران نتي ببريزيدنت دونالد ترامب بزيك زخونة كرمة خونة إيدان ختهب زقربة طلب فاسيما كم زي تقبلوا الدحر محبار تسألت إيران نتخم الزبالة ديليتاتهم ناب مقابرهم كوسدوه يخول يمكبل أتنك قلهم بيزشكيستان عاب منغستاو تلفزيون هاجرو أبز حلفهم ملأختم قجت ماخلين مبرغ ناب كالاي سومون أبز السقاقرو لزل أوان إيران إسرائيل يخون أمريكا إيدا كم زي تهب عرقاقي تسلهم بيزشكيستان الدحر موت كاميني أبز حزوان عبال نايتن إيران إنام حدر زلو جزياو بايتو خوينو جزياوي مريحنة إيران ون بسلسة سبات زقوم يولو فلفلات بيزشكيستان تسألت إيران نتي بزيكر ما كنت عيد كام مخاب زبل طلباتهم ناب مقابر كوسدو يخوليهم بمبال بطلبات معربيان كون أمريكا فتصمم كم زي يسمعمو تقيسهم اللهم لوعلاونة هاجراون كبرن أبي واقع داقا كم زي أتوز قلصو تم بريزيدنت عيد كام مخاب دمها إيران اتوسدو حريا كم زي خونا أسميروم ليبل اتسابساب بيزشكيستان قاصيلون حزب إيران آبي تاريخو بعدوان وررت الزمكتم حزبون انتخونا جغنا حزب يمو نخمز عينت إيد محاب زتقلب صلعي إيدو زيهفه جغنا يكبل تغيسلون إسرائيل أستات السمانة نفرت وقت تقيمها قبل على تهران مع بلاو متقعتها كايدا إسرائيل نو تحضروا تحت قرصين استراتيجيكا بوتاتات إيران إعلامات زقبرة متقعتات مفتصامة تغيسلهم أب معراب تهران زركب معرفو نفرتي مهربون بمتقعتات إسرائيل كبير عنوت كم زبصحو زملاخت مسلتاتون كابتهاجر انداوص يركبون بتمساسالون إيران باليستيك ميسايلات ناب السمايات إسرائيل زوين شافت تتكون سراويت إسرائيل كاب فرق ليتك قدام جميرو نحام شاي جزيو مع بلاو متقعتات ميسائيل إيران كم زمكة الدحر متقاس أب بركز زبول كبابتات إسرائيل ون هسوس اوان دول وقعة سايرين كم زي تسمعت تقيسلهم مينستري مكلخال سعود عرب وغنو حيلتات مكلخال أير اتهاجر أب كبابي الرياض نابزر كب معسكر أير اللعول سلطان قصم تونشفهم زصنحو باليستيكاو ميسائلات إيران كم زعقتو تقيسلهم حبرات عرب إمريتس بقدية نبوزحات سبع البو نفرتن باليستيكاون ميسائلات إيران بمعقات نمبزحتهم اتوم قتلتي أير ولد بعتاتات أب علامهم كيبصحو كم زمكنتهم تقيسلهم اسلامو حالوا ثورة إيران ازي كوينات ناب كلاي سومن ابزعتو لزلوان اب زوبا كردستان عراق نزركب تنصلت جوجلتات علامات زغبره متقعت كم استفصمون تقيسلهم سراويت أمريكا بقيليو عبتن قدامت شوعات معلتا صريحة إيبيك فوري 43 مراقب إيران كم زعنوان لعلي 13 علامات ون كم زوقعه تقيسلهم بريزيدنت إيران مسعود بيزشكيان جزاو بايتو مريحنة إيران قبل علي قراب التهاجرات متقعت الدو كبل كم زعوج دحر متقسم قبل علي إيران زخون متقعتي كاب مريت اتنزي تتقاس هاجرات انت زي تونشفهم زخون يخون قبر ملسي كاب إيران أبزن قراب التهاجرات كم زي ونشف تقيسلهم كم زفلت منجست إيران أب قراب التهاجرات زخونة سعود عرب حورات عرب إمريت الزمساسرة هاجرات متقعت مفناو زتقاسيهم أبزي شوعي معالتو زحازة كوينات نايموت قطر زوسخن تخون أب إيران لعلي حدش حن كل تميتن سبات كموتن كلو أب إسرائيل 11 سبات أب ليبانوس كل تميت سبات أمريكا دماش دشت عبالات سراويتا كم زسانت تتغيسلهم
تمالي عمنغو زبع تكزن حيل تاتفانو كبير نيتوخسلو وط كمز تقايد متقاسنا ذكرن تخون لمون تمساسالي كبير نيتوخسلو وط عمنغو كلتيوم حيل تات كمز تقايد استقلص اب زوبا معراب تግራይ ወረዳ ጸገዴ ጣብያ ማዓጋም ኣብ መንጎ ፋኖን ዘብዕ ተከዘዝ ተባሃለ ውዳበ ከቢድ ናይ ተኩስ ልውውጥ ከምዝ ተኻይደ ዝተገለጸ እቲ ዝተፈጠረ ጎንፂ ሰፈር መለስ ዝበሃል ኣመራርሓ ፋኖ ልዕሊ 100 ዝኾኑ ኣባላት ኣሰሊፉ መበገሲኡ ካብ ዋልድባ ብምግባር ናፍቲ ከባቢ እንትንቀሳቐስ ብሓይልታት ዘብዕ ተከዘ መጥቃዕቲ ከም ዝተፈነወ ዝተገለጸ ኣብቲ ጎንፂ ብክልቲኦም ወገናት ኪሳራ ከም ዝገጠመ እውን ዝበፅሐና ሓበሬታ የመላኽት ካብዚ ብተወሳኹን ሰራዊት ፋኖ ናብ 8000 ዝጽጋም ጠያይቲ ካብቲ ሓይሊ መንዚዑ ከም ዝኸደ ዘመላኽት ሓበሬታ ዝተሰምዐ እንትኸውን ፋኖ ካብቲ ማለት ጀሚሩ ኣብ ዞባ ምዕራብ ትግራይ ዝጀመረ መጠነ ሰፊሕ ወተሃደራዊ ምንቅስቓሳት ኣጠናኺሩ ክቕጽል ከም ዝኽእል ድሕሪ ምጥቃሱም ኣብቲ ዞባ ከቢድ ዝተባሃለ ጸገም ጸጥታ ያጋጥም ከም ዘሎ እዩ እንዳተጠቐሰ ዝርከብ እቲ ንበዓል ኮሎኔል ደመቀ ዘውዴ ዝመስረትዎ ኣስመላሽ ኮሚቴ ብዝብል ኣመራርሓ ዝምራሕ ዘብዕ ተከዘ ዝተባሃለ ኣወዳደባ ቅድሚ ሕዚ መሬት ንምውራር ዕጥቂ ወኒኑ ኣብቲ ከባቢ ዋላ እኳ እንተተንቀሳቐሰ ብከምዚ ዓይነት መጥቃዕቲ ዋጋ ምኽፋል ምጅማሩ ስዒቡ ኣብ ከቢድ ሸቑሎትን ስጋኣትን ምትሓል ተጠቒሱሉ بتمساسال ون آب زوبا معراب تግራይ ጣብያ ማይ ገባ ከባቢ ጎንዳጎንድ ኣብ መንጎ ፋኖን ዕጥቋት ዘብዕ ተከዘ ውግእ ከም ዝተኻየደ ተገሊጹሎም ኣብዚ ውግእ ብርክት ዝበሉ ዕጥቋት ዘብዕ ተከዘ መሟቶምን መቑሰሎምን ከም ዝተገለጸ ውን ንምፍላጥ ተኻይሎም መሬት ትግራይ ምስ ብልጽግና ተሻሪኹ ዝወረረ ዕሶ በደመቀ ዘውዱ ረዚን ኪሳራታት ክበጽሖ ከም ዝኽእል እዩ ዝተጠቐሰ እቲ ብንበዓል ኮሎኔል ደመቀ ዘውዱ ዝምራሕ ዘብዕ ተከዘ እንዳተባሃለ ንበዓሉ ዝጽዋዕ ሓይል በአንፈት ምዕራብ አርም ሰብዓ በአንፈት ምብራቅ ደማ ሰራዊት ትግራይ በአንፈት ሰሜን ደማ ሰራዊት ኤርትራ መጸነ በባለ ኣብ ዝሸቀለሉ ዘለዋን በአንፈት ደቡብ ኃይል ታትፋኖ መምጾም ኣብ ከቢድ ድንጋጼ ከም ዘጥሕሎ ተጠቂሱሎም ኣብ ሓበራዊ ኣጀንዳ ትግራይን ዲሞክራሲያዊ ምንቅስቃስ ትግራይን ሓበራዊ ቃልስን ምክያድ ዝዓለመ መድረክ ፖለቲካዊ ውድብ ትግራይ ሎሚ 28 ለካቲት 2018 ዓመተ ምህረት ብኣቆጻጽራ ግእዝ ብዕሊ ተመስሪቱ እቲ ምንቅስቃስ ኣብ ምርግጋጽ ኩለ መዳይ ረብሓታት ትግራይን ተጋሩን ተመሳሳሊ ኣመለኻኸታ ብዘለዎም 4 ብሄራውያን ውድባት ማለት እውን ውድብ ህዝባዊ ወያነ ትግራይ ባይቶ ዓባይ ትግራይ ዓሲምባን ኣክሱማውያን ዝተመስረተ እንትኸውን ካልኦት ነትረቑሓ ዘማልኣ ውድባት ትግራይ ናብቲ ምንቅስቃስ ክጽምበራ ከም ዝኽእላ ድማ ኣቦ እምበር እቲ መድረኽ ዝኾነ ዶክተር አብርሃም ተኸስተ ጠቒሱሎም ዶክተር አብርሃም ወሲኾም ከም ዝበልዎ እቲ ብ4 ብሄራውያን ውድባት ትግራይ ዝተመስረተ ምንቅስቃስ ኣብ ልዕሊ ትግራይን ተጋሩን ዝግበር ዘሎ ወጽዓን ዕጽዋን ንምፍታሕ ሓበራዊ ቃልስን ንምክያድ ዝዓለመ ጥሙር ምንቅስቃስ ከም ዝኾነ ኣነጺሮም ኣለዉ ሓላፊ ርክብ ህዝቢ እቲ መድረኽ ኣይተ ኪዳን ኣመነ ብወገኑ መድረኽ ፖለቲካውን ውድባት ትግራይ ዝተመስረተሉ ቀንዲ ዕላማ ኣብ ምርግጋጽ ረብሓ ህዝቢ ትግራይ ተመሳሳሊ መርገጺ ናይ ዘለወን ብሄራውያን ውድባት ጥሙር ዓቕሚ ብምጥቃም ኩለ መዳያዊ ረብሓታትን ዲሞክራሲያዊ ምንቅስቃስ ትግራይ ንምግሃድ ዝዓለመ ከም ዝኾነ ኣብቲ ዝነበረ መድረኽ ተቒሱሎም